المقدمة على الدعوة الكريمة للحضور من السي حسن الصفريوي من هذا الهرم من التكريم ديالو، وتستاهل التكريم. وشكرا كذلك للسادة رؤساء الفروق، السيدات والسادات، الجمعيات، السادة المسيرين اللي رسمتوا واحد التاريخ اللي هو كبير جدا، اللي هو خريطة الطريق. اما احنا جينا جبرنا كل شيء تقريبا مهيأ، ماشي بحال الوقت ديالكم، ولكن كنعملوا المجهود ديالنا باش نكونوا حتى حنا نخليو غير المشعل، غير زايد هذيك نكملوا. اما الشيء اللي كنتو كتعملوا راه ما نقدوش عليه حنا اليوم، شيء اخر في الرياضة، والحمد لله. وشكرا على المجهودات اللي قمتوا بها وتستاهلوا. فيما يخص المغرب اتلتيكو تطوان واتحاد طنجة، مرحبا باتحاد طنجة مدينة تطوان. ومن هذا المنبر كندعو القدماء المغرب اتلتيكو تطوان والاتحاد طنجة يساعدونا في الجماهير لا التطوانية لا الطنجاوية. أنا كنشوف هنا وجوه تطوانية ووجوه طنجاوية، حنا إخوة مع بعضياتنا. إذا الرياضة هي كتصلح ما كتفسدو السياسة، ماشي كتفرق. إذا اليوم دعوة صريحة للجمهور التطواني وللجمهور الطنجاوي أنه لازم حان الوقت اللي نكونوا إخوة، والنتيجة في كرة القدم لا تفسد في الودي قضية، سواء كان تعادل أو الهزيمة أو انتصار. واليوم احنا مضعضعين جوج بينا، لا اتحاد طنجة ولا تطوان، خصنا نكونوا إخوة مع بعضياتنا.